مساءكم سعيد متتبعين الأوفياء، متتبعي الصويرة مباشر تيفي، في بث مباشر مرة أخرى من منزل شيخ الزجالين سي عبد الرحمن الحامولي. كيف ما وعدناكم آخر مباشر كنا عملناه مع الزجال ديالنا، فاحنا وعدناكم أنه تيحضر واحد المفاجأة رفقة الأبناء ديالو. سي عبد الرحمن مرحبا بنا عندك. كي دايره الصحيحه لاباس؟ كلشي مزيان الحمد لله. بارك الله فيك. الحمد لله. قل لي سي عبد الرحمن، يعني واحد التعريف بسيط باش الناس المتتبعين، اكيد الناس القدام راهم عارفين شكون هو عبد الرحمن الحامولي، ولكن هذا الجيل هذا دابا اللي تيترعرع واللي تيتربى ووصل لواحد المرحله ديال انه فتح عينيه ولقى السي عبد الرحمن غاب على الساحه الفنيه والثقافيه باقليم الصويره، سواء بسبب يعني معاناة صحية أو لظروف الكونفينمون والحجر الصحي وكوفيد وكورونا وما جاورهما كيف ما تيقولوا. عبد الرحمن الحامولي صاحب جوج ديال الدواوين ومجموعة ديال القصائد باقي ما طبعاتش، باقا عندك يعني في المنزل ديالك محتفظ بها إلى أن تفرج. عندك الديوان ديال راب الحيط على ظلو، وعندك اول ديوان اللي هو اللي في القلب على اللسان. منزل العود اذا كان جدع يتربى في العز والعنايه، ما يعز تدخل ما يتبردع. ما شاء الله ما شاء الله. ابراز الزرح العرس والابداع، ما تبرى القلوب والطبوعه بالغسل والخدع. كيف ما قلنا سي عبد الرحمن، انت غبتي واحد الفتره طويله على الساحه الفنيه، كنتي تبارك الله دائم متواجد بالمناسبات مع الحجر الصحي بقيت في الدار، وحتى قبل الحجر الصحي سي عبد الرحمن يعني غبتي نقولوا لظروف صحيه، ولكن حتى انك يعني بحال ما لقيتيش معامل، ما لقيتيش اللي يشد بيديك، ما لقيتيش. وللتذكير فشيخ الزجالين الصويري القح فهو خدا مجموعه من الجوائز على مستوى الدار البيضاء والرباط، اللي هما ذكرهم لينا عاقل عليهم. الجائزه الاولى والجائزة الثانية في الزجل، في مسابقة زجلية بمدينة الدار البيضاء ما شاء الله في المهرجانات. نعم أكيد أنه يعني ولو أنه غاب ولكن شارك بقصائد وخدا يعني حتى المراتب أولى في المهرجانات، يعني ضمن المتنافسين اللي كانوا معاه من جميع الأقاليم والمدن المغربية. اليوم احنا حاضرين معك وحاضرين معك الأبناء ديالك توفيق حمد وعادل، وحاضر معنا الشاعر المتألق اللي أكيد أن جميع الصويريين تعرفوه، سي مبارك الراجي، صاحب قصيدة أحسن قصيدة أنا بالنسبة لي لمستحيل أنني ننساها، وهي سيرة الحارس الليلي. سيرة الحارس الليلي. هي اليوم ماشي وقتها، ولكن أنا أكيد غادي يوعدني أنه غادي يقراها خصيصا الموقع ديالنا. من أجمل القصائد اللي سمعت صراحة، واللي تلقيها بواحد التلقائية بواحد الطريقة مميزة. آخر لايف درناه مع السي عبد الرحمن الحامولي تذكر الاسم ديالك، حنا سولناه سؤال سي عبد الرحمن واش نساوك؟ جاوبنا بمرارة صراحة وبحرقة، قال لنا نساوني نسيت، باستثناء الصديق ديالي سي مبارك الراجي، وذكر بعض الاسماء اللي قال لنا انك تتصل به باستمرار وتتسول عليه. تماما. شنو سر هذه العلاقه الوطيده اللي بقات بينك وبين السي عبد الرحمن الحامولي؟ السي عبد الرحمن الحامولي اخ وصديق حميم، بيناتنا واحد الأرومة ديال العلاقة اللي روحية وفنية وإنسانية عميقة جدا. وعبد الرحمن الحامولي من العلامات المضيئة ديال الزجل في المغرب. إذا ذكرنا المسياح وذكرنا السي بلعطار وكنذكروا حتى الحامولي عبد الرحمن من بين الأسماء المضيئة ديال العلامات المضيئة ديال الزجل، وهو من العناوين من ابواب الخلفيه ديال مدينه الصويره. الا قلنا باب مراكش باب دكويله خصنا نقولوا حتى باب عبد الرحمن الحامولي. تشبيه رائع صراحه. وعبد الرحمن الحامولي زعما صراحه لم يوفى حقه، لم يوفى حقه. انسان يستحق منا الكثير، اعطى المدينه الكثير. والان يعني جاء الوقت
باش المسؤولين ينتبهوا ليه ويعطوه حقه ويوفيه ولو جزء يسير في حقه. تسمى زقاق من الازقه ولا شارع من الشوارع باسم عبد الرحمن الحمولي، ولادو يتوظفوا، هو يتلقى العنايه الصحيه اللي لازماه وجميع التفاصيل النبيله اللي محيطه بحياته. خصها واحد الاحتفاء، يعني احتفاء عميق وضروري انهم يلتفتوا ليه المسؤولين. يعني ما يبقاش حياته غاديه على عواهنها، لانه انسان عطى كثير للمدينه وكثير للزجل المغربي، وصح من الاصرحه ديال الاعمده ديال الفن الزجلي في المغرب. اكيد ما شاء الله عليك سي مبارك الراجي. يعني اوفيت للرجل حقه وقلتي كل شيء داكشي اللي بغينا نقولوه يعني في هذه الحلقه كامل. قلتي يعني باختصار ان شيخ الزجالي اللي هو تنعتبروه هامه من هامات الاقليم وهرم من اهرام يعني اقليم الصويره، ما خداش الحق ديالو. هذا الشيء اللي تيأثر واللي تيحز في القلب ان يعني لا المسؤولين لا المنتخبين لا الجهات الوصيه الجهات الثقافيه او الجهات الفنيه باقليم الصويره او حتى الجمعيات بمدينه الصويره حتى شي وحده ما تذكرات سي عبد الرحمن الحمولي، بالرغم بانه كان حاضر، كان دائم الحضور والمشاركه يعني في التنصيت في جميع المحافل اللي عرفها اقليم الصويره. توفيق عادل، كنتي انت يعني تبارك الله ما شاء الله يعني تضرب على آلة العود وكنتي تترافق في الأب ديالك. كنت ترافق انا كنت منذ الصغر ديالي كنت نمارس دخلت المعهد الموسيقى. كانت عندي رغبه بانه باش نكون فنان ودرت مجهود ديالي وقريت في المعهد 8 سنوات. هذه السنه السلك الثاني في آلة العود الحمد لله دابا، وباقي ان شاء الله باش ندوز الامتحان ديالي على حساب ديال العود. دوزت وما وفقش الله بنعاود ان شاء الله ندوز الامتحان. يعني باقي مستمر في الدراسه ديالك الفنيه. وداير لي استاذ مكلف هنا بالدروس على حساب المندوبيه الثقافه تعطينا واحد 10 السوايع. مزيان. واخا هي على البركه تمر مزيف في 6000 ريال في الشهر، ولكن تنشوف هذوك الناس مساكن اللي بغيت يتعلم وكنت انا تنضحي من اجلهم باش يستافدوا بهذه الاله الشريفه هذه الراقيه خلي اللي تعرفها. يعني هذا الشبل من ذاك الاسد الاب عطاه في الزجاج والابن غادي يعطيه في الفن. ما شاء الله عليكم اسره معطاءه. الا علمت انا بزاف ديال الناس واستافدوا من هذا العلم اللي كتستافد فيه انا الحمد لله نفرح كثير، واخا ما نستافد حتى حاجه. لانه الا كان البلاد استافدوا بهذا الدومين هذا الاله الراقيه قليل اللي تعرف بحق، لانه اكثريه تبع الجيتار بيانو تبع الالات الموسيقيه الجديده تبع داكشي ديال الغرب والسريعه. علامات السرعه يعني الفن الاصيل محمد عبد الوهاب وفريد الأطرش. الحمد لله يعني كيحتقروا هاد الاله تيردوها بحال كان داكشي ديال. لا بالعكس عندها العشاق ديالها. كاين اللي كيحتقروا دابا تجي هاد شي واحد تيقول لي الحمولي جي دندن لي، تقول انا ما تندندنش سير الجامع الفني اللي بغيتي وهذا هو الدور ديالك، يعني انك ترجع امجاد العود المغربي الاصيل. اكيد. قل لنا انت الابن يمكن الاكبر ديال الابن البكر ديال سي عبد الرحمن الحمولي، شاركتي معاه في مهرجانات، حضرتي معاه في ملتقيات. واحد السؤال اللي هو صادم وقاسي، واش تظن ان هذا الراجل هذا يعني تم ايفاء الحق ديالو، خدا حقه اللي كما يستحق بمدينه الصويره؟ لا ما خداش. انا كنت نلاحظ بزاف مثلا تنمشيو يسدوا لنا شي امسيه شعريه تحضر لنا الوالد حضر لنا بالعود. اخر مره فاش ما بقاش تيقول لي ما باقيش انا نمشي وياه، جينا هكا دوزنا الامسيه سالينا جا واحد بلا ما نذكر سميتو انا رئيس الجمعيه داك اللي يعني بلا ما نذكروا الاسماء. رئيس الجمعيه عطاني 50 درهم. انا قلت له الوالد راه ما باقيش تعيط لي انا وما باقيش تمشي، لانه يعني كل ما عطاش احسن، كل ما عطاش احسن. كانت المشاركه تكون رمزيه وتكون يعني عندها جماليه. اصبر معايا، عطاني 5 سنه وقال لي اصبر معايا راه مازال ما دخلش الفلوس. وانا قلت له علاش تقول لي دابا هادشي، انا جيت شاركت معكم المشاركه وجيت مع الاب ديالي. كون يقول الله يرحم الوالدين شكرا احسن لك من هذيك 50 درهم الاهانه. اكيد. ولا شهادات قدريه انا بقى فيها الحال بحال حنا دابا. شهادات قدريه ما خديتوهاش؟ لا بحال
ما عندنا لا فلوس والو يدير له واحد شهاده تقديريه للاب أن ولا الأب ديالها شارك. ديال الشكر خاص لينا حنا كنا حضرنا لهذا الملتقى ديال الامسيه الشعريه بلا داك تسنى تجي الفلوس لا واحد 50 درهم باش نمشي في الطاكسي بحال حنا محتاجين وبكيت وبقى فيا الحال تنقول حسبي الله ونعم الوكيل هذه لا الجمعيه إله ديالو إلا الله. لانه حنا تيحتقروا هذا الفن هذا ومن تما مشيت لمراكش ما بقيتيش هنا في الصويرة. مشيت نشتغل في مراكش مع واحد بدري صغير مع عمره دار تا هو استاذ ديال القانون وعنده قران كبير ديال الاندلسي تيعلم الموسيقى الاندلسيه وتنشتغل معاه وتيفرح بيا وتيفتح لي البيت ديالو والحمد لله عنده اقبال تلاقينا مع هذه الازمه ديال كورونا الحمد لله تيفرج ربي علينا باش إن شاء الله اللهم لأن ارفع كان عنا الناس الوباء. تيديروك في واحد تيرفعوك في واحد الخدمه كبيره على اللي ما رفعوكش على ولاد على البلاد البلاد اللي يحتقروك. ولاد البلاد بزاف ما تيبغوش انا الخير لا اله الا تقول الله. لا وهذه الحمد رساله لله. يعني الناس هنايا يعني انهم يراجعوا شويه نفسهم، خصوصا انهم في دعم بعضياتنا. ما كاينش علاش الواحد يحتقر الاخر، او بالعكس نديروا يدينا في يد بعضياتنا ونزيدوا لقدام. احمد انت مقيم مع الاب ديالك، يعني انت قريب ليه، انت الصغير انت القريب ليه. واش هذه الفتره هذه فين الاب ديالك غاب على الساحه الفنيه كانوا تيجيو عنده زوار، كانوا تيجيو عنده مسؤولين منتخبين تيسولوا سي الحامولي فين غاب علينا؟ لا قليل الناس اللي يسولوا فيه، منهم السي مبارك الراجي. السي مبارك الراجي تيبقى حاله استثنائيه انسانيه رائعه تنفتخروا بها اكيد. ومولاي ادريس مولاي ادريس السلك الثاني وعبد الرحمن بونعيم اللي في الجمعيه ديال بيتي كاين في كازا. هادو هما الناس اللي يسولوا، واخا ما تعطيه والو غير سول فيه. اكيد حس انه راه كاين، يحس غير انه تحيي فيه ديك الروح ديال الصداقه وديال فهمتي. هاد السيد ما انا نهضر ديريكت الناس يبارطاجيو هاد الفيديو هذا. السي عبد الرحمن ما خداش حقه من صويره، من بزاف ديال المسؤولين حاضرين هاد السيد هذا. عطى الكثير، راه دا الجائزه الثانيه كي قلنا الجائزه الاولى والثانيه في المغرب. كانت مسابقه دوليه فيها مصر، فيها بزاف ديال الدول، وجا هو البروميان تكلاصاو. ما شاء الله عليه. ملي جا هو البروميان حشومه يتعاملوا معاه بحال هكا ينساو. حتى واحد ما كرموا على ديك الجائزه اللي خدا ولا ديك المرتبه الشرفيه يعني اللي خدا ما ولا تقاسم معاه الفرحه ولا لا. ورقه جابها صافي حطها في الدار ما حتى شي واحد مسؤول فيه. هذه يعني جميل ان هذه الرساله توصل الى الجهات المعنيه لاعاده ترتيب الاوراق واعاده الحسابات ديالهم في تكريم الهامات والطاقات الفنيه والثقافيه الرياضيه ايا كان مجال اهتمامها بمدينه الصويره. راه حشومه تكون عندنا طاقات ونهملوها. حنا ذاك المره في اللايف قلت لهم راه ماشي الانسان حتى يموت عاد نتفكروه ونكرموه، بالعكس نتقاسموا معاه الفرحه وهو حي. نعم احمد كمل. قلت لك هذا السيد مني بدا العين ديالو مشات ليه في الزبل حسب السنه في النظافه. كان خدام هو تيشتغل في النظافه، تيخدم بالنيه ديالو، وما ردوش عليه راه تكبر. يعني حتى حدا البصر كان بسبب حال الشغل. الطبيب ديال ميكروب. الطبيب ديالو تيقول لي الحاموني رد البال العين ديالك راه تمشي. هو لا علاش دير هادشي كامل؟ عينيه صافي مشات ليه هاد العين هادي. راه ما بقاش يشوف فيها. علاش؟ باش يعيش ولادو، تضرب على ولادو باش يعيشهم، هو تيخدم بالنيه ديالو. هاد صويره ما نسميهاش انا مثلا هذه صويره، غادي نسميها مقبره الفنان. انا نسميها مقبره الفنان حيت ما تاخذوش الاعتبار الفنان. هذا راه هرم البلاد. اكيد وحنا تنشهدوا الشيخ الجزالين كي تيسموه. حتى القصيده الاولى تاع الكاظمي حديدان تكلاصت هي البروميان، ضربت نجاح كبير. الاغنيه العربيه و الناس الغيوان وبزاف ديال بزاف ديال القصائد عطاهم. وكان ناديه والغريب ان السي عبد الرحمن الحامولي معروف خارج اقليم الصويره، يعني مجرد انك تنزل في اي مدينه وتذكر لهم عبد الرحمن الحامولي تقول لك صويره. في العالم في ايطاليا لا في المدينه ما عرفتش هاد التقسيم. كان قال لي واحد الصديق ديالي شحال هادي كان مشى لكازا الاب ديالي مشى لكازا وعجبوه شي وحدين في كازا اساتذه هكا قال لي هذا راه فنان عارم ما شدوه عندهم وداو معاهم طلعوا فيه في الدار ويجي يرجع للبلديه قال لي من خدام قال له ودي خلي البلديه بغيت هذه تبقى هنا نديرو معاك سميتو هذه دير لاباس اش بغيتي البلديه
لا قال لهم لا عندي وليدات ذاتي وعندي لا مسكين قال لي واحد حنا غادي الساعه عنده المسؤوليه ديال قال تربيه لي حنا غادي الابناء خافي نتعاون غامر. جيب ولادك الكازا جيب كلشي انت راه عندك هذا الشيء راه من ذهب لانه قالها باك الله يرحمه كان تيقلب عليه هنا في الثمانينات في الصويره وما لقاش وقال لهم عندكم واحد الهرم هنا في الصويره واحد خصكم تطلعوا فيه فنان. هو هرم وعطى المدينه الصغيره وعاش مدينه الصغيره ما بغاش يعني يخرج منها. قال لك خرج غادي يمسك عليا الله وبقى الاصدقاء ديالو ما باش وفاء لهذه القلعه العلويه الشريفه وخلى الفن ديالو البصمه ديالو وخلى. قلت لك تمشي للسهرات حنا تنكونوا فرحانين الوالد ديالنا اش بيجيب لينا باقيين صغار تمشي دوز السهرات بلا ريال بلا جوج فابور نجح سهرات بزاف بلا ما ندخل المسؤولين بزاف تيكونوا فرحانين تنشوف انا عندي الدليل عندي انا تصاور تيبوس ليه على راسو هذا راه سلطه كبيره هنا في البلاد الصغيره تيبوس ليه على راسو علاش حيت نجح ليه الصهره ديالو في الاخر تعطيه شهاده اش بيدير بها مدخلها للدار اش بيدير بيصوب بها لاكريم هو كيف الشهادات مثلا نسيتوه هو التورات كانهم مثلا في واحد الركن نساهم كيستلاح الباب كي قالها في القصيده ديالو كان الوحيد جلالة الملك الله ينصرو هو اللي تعرف بحق الفنان تيقدرو تعرف بحق الفنانه تيصيفط للصويريين هنا تيصيفط لهم مثلا الاوسمه ملكيه تيصيفط لهم الهدايا للفنانين تيطلع فيهم وتيكون هذا السيد من عبد الرحمن الحاموني من اللائحه الاولى وتيتانوا له ما تفهم والو علاش هو كان عنده داك الوسام ولا عنده كريمه ولا اي حاجه صيفط عليه جلاله الملك راه غادي يخدم بها ولادو حنا راه خدامين بحال طال معاش والخبيزه نجيبوها ليه ما تتكلب لي يعني حتى الفن ديالو ما نفعو ما نفعكم ما حتى حنا تنضربوا فهمتي تنخدموا هكا هو اللي كان سميتو تيبان بواحد الثمره ديال 15 درهم نفعوا به ناس فهمتي دابا كون عنده داك الوسام مثلا اللي جاه اللي صيفط جلاله الملك الله ينصرو حيت هو راه جلاله الملك ينصرو عارف الفنانين ديال الصغيرين هنا ويقدر يكون تعرف عبد الرحمن الحاموني داكشي راه صيفط اوسمه بزاف وهذا السيد كان من اللائحه الاولى حنا شفنا اخبار وما خداش خداش علاش خداتو الرسامه وديك بلا بدون ذكر اسماء يعني خداتو الرسامه مشى لجهه شخص اخر ما يعني ما درتوش شكايه او ريكلاماسيون او مشيتو بحثتوا حنا ديك الساعه كنا صغار هو اللي يكون يتكلف اكيد توفيق يعني توفيق من ابناء سي عبد الرحمن الحامولي واش حسيتي حتى انت كيف ما يعني الاخوه ديالك يعني هضروا بواحد الحلقه انت حسيتي بان الاب ديالك ما خداش فرصه ديالو او ما خداش حقه في المدينه واش تحس بالحقره والتهميش بخصوص الاب ديالك؟ بطبيعة الحال هو معروف في مدينة الصويرة كلشي كيعرفوا بأنه عز عليه الصغير والكبير وكيعطيه وقت وما بدون زعما مال ولا شي حاجة يعني مجانا يقدر يعطيك وقت يعطيك قصائد يعطيك بزاف ديال الحوايج. بالنسبة لي أنا كنت من الصغر ديالي هو فاش كنمشيو للأمسيات ونمشي للمهرجانات ونمشي كنت بزاف أنا كنخدم واخا ما كنتعاونش مع في الفن ولكن كنتعاون معاه في الدار نقدر نمشي نخدم على برا ونتعاون مع الدار واحد النسبة ديال 50% في المصاريف اليوميه ديال الدار حيت ما كيجيبوها لهم هذاك الفن ولا هو كيضيع الوقت ديالو الصغير ديال الليالي باش يمشي للامسيات ويجيبوها واخا ما يجيبوها له لان كنت عارف نزل هذاك الفراغ انا كنجيب يعني انت هاز المسؤوليه في بلاصتو هو باش تخليه هو متفرغ للفن فاذا به لقيتو بانه يعني خرج خاوي الوفاض رجع بخفي حنين لا تقاعد لا ما نفعكم حتى نتوما يعني انكم خديتوا شي وظائف رسميه او وظائف كما تنشوفوا في مدن اخرى يعني ابناء الفنانين تيستافدوا من هنا نتوما بالعكس يعني رفتوا معاه الهم وانتم صغار وهزيتوا معاه المسؤوليه وانتم كبار والحمد لله دابا يعني نتوما اللي لقاكم في الجنب ديالو خصوصا يعني انه عنده ظروف صحيه تحتاج يعني الرعايه تحتاج يعني الادويه تحتاج متابعه طبيه لقاكم غير نتوما الجمهور المسؤولين المنتخبين الجهات الوصيه الجهات المعنيه فهي في دار غفلون سامحها الله وتنتمنوا ان من هذا المباشر وحنا اليوم معكم في جلسه حميميه مع السي عبد الرحمن الحامولي وهذا شرف لنا اننا نجيو عندك للمره الثانيه تنتمناو يعني انهم يراجعوا اوراقهم من حيث التعامل والمشكل في حق هذا الراجل اكيد ان الرساله راه وصلت من اول اللقاء ديالنا حاضر معنا اليوم سي عبد الكريم الحجلي هو اعلامي ومتتبع للشان العام المحلي هو ما شاء الله كان متابع من المتابعين ديال عبد الرحمن الحامولي اليوم غيعطينا شهاده في حقه كما انه غادي يناقشنا
وغيناقش الابناء ديالو كيف ما ناقشتيهم قبل، يعني في الكواليس قبل ما نصوروا. بغينا هذاك الشيء اللي قلتيه اليوم تقولوا دابا امام الكاميرا. وهو الصراحه اللي غادي نقول، انا السي عبد الرحمن الحمولي كنعرفو ملي كنت باقي صغير، وغادي نقول لكم بعض الاسرار انه في العمل ديالو انا كنت كنشوفه في العمل ديالو في المجال ديال النظافه، ما كانش تيخدم بهاد الوسائل اللي كاينه دروك، وكانت وسائل بدائيه وكيستعملها بواحد الطريقه عصريه. كان فنان، كان فنان في العمل ديالو، وهذا ما كيغيبش على فنان في الزجاجه، لانه الفنان ديما مبدع، فين ما حطيتيه كيبدع. الوغ فاش كنا كنشوفوا السي الحمولي انا ما كنتش كنعرف واش الزجاج، ولكن كنسمع عليه فاش بديت انا تنلقى سميتو العقل ديالي كي تنقول. منين دات الوقت وجبت بالصدفه كنت غادي نحضر لواحد الامسيه زجاجيه وشعريه في كازا في الدار البيضاء، يعني خارج الصويره. خارج الصويره. كنا علامات من حافله مشاركين نفس الحافله في السفر. شوف لي الصدف. ما عرفتوش الوجهه ديالو، انا ما عرفتش الوجهه ديال السي الحمولي، هو واحد السيد ديالو، واحد السيد كان معاه، وانا كنت انا في نفس الحافله غادي للدار البيضاء. فاش كنجي القاعه ديال قاعه الهمداني بلا سميتو ديال الدكتور احمد الجابري، كنلقى السي عبد الرحمن في القاعه، فاذا به يطلع للمنصه وحسيت بواحد الشعور خاص. لانه علاش؟ كاين مراكش، كاين اسفي، كاين ناس ديال الدار البيضاء، كاين مكناس، كاين بزاف ديال المدن، وكنشوف واحد كيمثل الاقليم ديال الصويره ما شاء الله. ولقى واحد القصيده، ولكن للاسف الشديد ما عقلتش على العنوان ديالها، واللي تبعها الجمهور بواحد التتبع، يعني اش غنقول لك، تتبع دقيق وعاشوا القصيده ونالت واحد الاعجاب والتصفيقات ماشي بحال العروض الاخرى. انا كنت بالصدفه غادي ندير تغطيه اعلاميه تماك في هذاك الامسيه. السي عبد الرحمن الصراحه بالنسبه للصويره واحد القيمه، واحد الخامه، يعني ماشي سهله. للاسف الشديد انه انا سعيد هذه اللحظه، لانني كنت واجد معاه وانا معاه على المباشر وكنشوف فيه مباشره، والصراحه راه غاب واحد الغيبه طويله، وخلات الساحه ديال اللون ديالو خلى فراغ كبير. انا كيبقى فيها الحال، لانه الزجاج هنا في الصويره قليل فاش يتفعل وفاش كيعطي. كنشوف انه عندك فن موروث حتى للابناء، يسري في الدم ديال العائله ما شاء الله. يعني الابناء تبارك الله حتى هما كتشوفوا العود حاضر، او الديوان في اليد. ما شاء الله عليهم. وديوان اخر طايح في قنت اخر. هنا كيبين عائله مثقفه فنانه، انه الناس ديال الفن وفي المجال ومتبعين المجال. علاش ما غاديش ما يمكنش هذه العائله تحطم او لا يتم الاخبار ديالها. الوغ هنا كنقترح انا الى هذه اللحظه هذه كنقترح كيف قلت لكم ديروا جمعيه عائليه، ماشي عيب، عائليه فنيه، عائليه فنيه، جمعيه عائليه فنيه. انا كيبان لي راه تكون متكامله، فيها الزجاج، فيها الفنان، فيها العازف، لانه غادي تكون فعلا متكامله، لانه غادي يكون فيها الاب اللي عنده موروث ثقيل ما شاء الله مكتب، وعنده ابناء اللي غادي هذاك الموروث ويستخدموه ويستعملوه اللي هما يعني شحال من واحد دابا كتلقى فنانه غناو اغاني يعني من الزمن الجميل، وجاو دابا فنانه جداد كيقتبسوهم وكيغنيوهم بطريقتهم بطريقه اخرى، تيعاودوا لها اعاده توزيع. هنا في هذا اذا كان من الاب للابن ما يمشيش بعيد، يعني الفكره ديالنا ممتازه، وكنتمنوا الابناء حتى هما يدرسوها مزيان، درسوا هذه الفكره ديال الجمعيه باش تكون عندكم قوه تدقوا بها الابواب.
فهمتيني؟ لان الوالد تبارك الله صحته راه لا اله الا الله، ما نكذبوش وما ننافقوش. والبركه فيكم، البركه في الابناء ديالو تبارك الله. كيبان لي راه عندكم واحد التوجه زوين وعقليه فنيه تبارك الله، وعرفتوا بحق هذاك الشيء اللي خلى الوالد عرفتوا بحقه كامل اللي قاصين لا عرفتوا بحق اشنو عانى على قبلكم، وعرفتوا بحق هذاك الشيء ديال الفن ديالو. لانه كاين اللي عارف اش قاص، كاين اللي كاع ما عرف حتى اش قاص عليه الوالدين ديالو، ولكن نتوما عرفتوا اش قاص عليكم وعرفتوا الفن ديالو اللي في الجعبه ديالو. الو هنايا كنتمنى منكم انكم ما تضيعوش هذا الشيء واستثمروه وديروا فيه واحد المشروع اللي غادي تخدموا عليه. ما يهمش عام عامين، ولكن ما توقفوش. لانه كيقول واحد المثل الله يذكر الوالد ديالي عليه بخير، كيقول لك وقت ما فقتي راه بكري، ولكن الا بقيتي ناعس هي اللي خايبه. اكيد وين جامي تخو طار، يعني جامي تخو طار اكيد. وهنا كنختم الكلمه ديالي وكنوجه ليه التحيه وكنكبر الله يكبر بك والله يطول عمرك والله يحفظ لك الوليدات ويحفظ لك اليوم، ونتمنى ان شاء الله الافاق اللي قدام تكون احسن. الله يوفقك. شكرا كريم على هذه الشهاده اللي تنفتخروا بها وتنعتزوا بها، واللي اضافت اضافه للقاء ديالنا اليوم والجلسه الحميميه ديالنا اليوم دائما بمنزل السي عبد الرحمن الحمولي بمدينه الصويره. عادي بالنسبه للقصائد ديال الاب ديالك، يعني فقط جوج ديال الدواوين اللي تم الطباعه ديالهم، الباقي كلهم بقاو في انتظار يعني ان شاء الله يطبعوا في دواوين اخرى. كان عنده واحد الكتاب ثالث اللي كان بيخرج وكان مرض. عطاه عنوان غربت الشمس على وجه قديم. وتجمع وعطينا واحد الاستاذ جمعوا كلشي تبع يخرجوا يتباعوا، واذا بيه مسكين الاب ديالي كان يطلع ليه الطونسيون مرض وتوقف ذاك المشروع. توقف. كنت قلتي لنا غربت الشمس على باب قديم. هذاك الكتاب تاعك. قلتي لنا بان يعني القصائد ديال الاب ديالك هو كان تيبيعها هنا بثمن رمزي، فاذا بكم تتفاجئوا انها تتباع بثمن اغلى في مدن اخرى من طرف بعض الاشخاص اللي كانوا تيتاجروا بالقصائد ديال الاب ديالك. كان واحد خدا كتاب من فاش كان تيبيع ديوان الاب ديالي 20 درهم. الكتاب الاول هذا يعني خدا من عند الاب ديالك ب 20 درهم. 20 درهم كان في المعرض في لي جوندان بتاعي، وكان تيعرض الكتب ديالي بحال التوقيع ياك الناس كيحضروا فيهم. وداب 20 درهم ويدي قرصدو خرج في كوبيات بزاف تيبيعوا 50 درهم. يعني فوتوكوبي وبدا يبيعوا ب 50 درهم. في مراكش في الدار البيضاء حتى قالوا لي الاصدقاء ديالي، قال لي راه شفنا الكتاب ديال الوالد واش نتوما اللي بعتوه، قلنا ليه لا، لا غادي تتباع في السوق 50 درهم. علاش ما فكرتوش انكم ديروا اعاده توزيع الدواوين وتعاودوا تحطوها في المكاتب؟ الجمعيه اللي تبعثوا ليه ما كملتش العام ديالها باش دير يعني ناقص امكانيات انكم تعاودوا ديروا توزيع. انا ناقص ما عندناش امكانيات باش نديروا. صعيب انكم تعاودوا توزعوا ليه القصائد ديالو، ويعني تنتمناو يعني من المندوبيه ديال الثقافه باقليم الصويره تاخذ بعين الاعتبار هذه المساله هذه في اعاده يعني طبع وتوزيع القصائد الزجليه ديال الحامولي، ما تبقاش ضايعه هكذا يعني في المنزل. نتوما دقوا الابواب ان شاء الله ويكون خير. سي مبارك الراجي عطينا بقصيده صغيره قصيره جدا، ولكن تقول ما لا ينقال في حدود الممكن. سننصت جيدا لان القصائد ديال سي مبارك الراجي لا ننسى مرور الكرام. هذه الدارجه المره الدارجه ماشي هذا سبق ان سي مبارك الراجي غادي يعطينا قصيده زجليه بالدارجه، يعني خاصنا دابا نسمعوا مزيان. يا موازن الكلام يا القوافي قولي، هذا عبد الرحمن الحمولي مجدوب الصويره اللي عليه يا مقادور تعولي، الى دار رحل الكلام في محلة المعنى عليه سولي، يا شده رخفي عليه لطولي. ما شاء الله ما شاء الله، قصيده رائعه جمعت جميع المعاني واختصرت لنا شخص سي عبد الرحمن الحمولي. وشوف ما شاء الله الابتسامه، انت شوف الابتسامه والفرحه يعني عمت في الوجه ديالو. تنتمنوا ان شاء الله هذه الفرحه تدوم. الابناء ديالو غادي تحفونا ان شاء الله بقصيده على انغام العود من عند عديد. نخليكم مع الاب ديالكم، يعني ممكن تجي كاين شي قصائد في 2007 نقل ولاني تعيشوا دابا. لا غير سير حداه نتوما الابناء ديالو هذيك تعيش دابا، كنا تنعيشوا هذا سميتو. يعني قصائد صالحه لهذا الوقت ديالنا.
كتبها شحال هذا وهي دابا تقريبا شي 10 سنين ولا شحال باش يعني دابا نقراها اي واحد دابا غادي يقول هي راه يلاه تكتبت على هذا العصر ديالنا وعلى هذا الشيء اللي تنعيشوه. ما شاء الله عليكم. بسم الله نبداو. عمري ديزيج عمري دايز يجري. عمري دايز يجري ما تخليها بحلاوة فاتني الغرس بكري باش كنت باقي في توا عاجبني وجهي في المري وقلبي مغرور بالنخاوة طفل صغير ما كندري ضليت باش الناس سوا اليوم نكسب الكبري حاولت تشبه الدوا مكروني ونسو خيري ولات لعبتي عداوة مكروني ونسو خيري ولات لعبتي عداوة ناس بقيتو عشيري واش الخاوة ما بقات خاوة واش الخاوة ما بقات خاوة الزمان يهدني وانا ما قادر نمحالو كنحسو صعابي ندركني زرات ودارت بيا نيرانو وجدت حبيبي يسركني محايل قلبي حزانو والضعف راه ملكني بالقوة سردوني نيبانو اش نطيق يسلكني وانا بحبابي وقت سبانو نحتاجو بالحباب يتركني سلام صحاب غانو وسيف الله العظيم وقادر يمسكني ويعطيني من الروح تاعو. ما شاء الله عليك. ما شاء الله. دخلت عليك بالمحبة وقلبك إذا كان سميح أجيني بلا ما تخبى تكلم معايا صباح خليتي نفسي معذبة وعقلي عصبي الريح راك درتيها غير سبة واجهتيني بكلام قبيح يحاسبك ربي بكل كذبة حماقك ما عنده تلقيح خدرتيني ونكرتي الصحبة قلتي فيا لما هو صحيح درتي من الحبة خبة وعيبي بين الناس يصيح خايف تجيبك حسبة والزمان حرم الشيح عندك تغرك الركبة والراكب لا بد يطيح. لا بد يطيح أكيد. وقتاش يا قلبي ترتاح من الهموم وقتاش يا قلبي ترتاح من الهموم مالك حازم بالنواح ومديوم طاير بك الغبي والرياح القوية بالسوم وانا مريض ومرياح ومعذب يوم على يوم ما شعرت بالنهار الا راح وطلعوا القمر بالنجوم ما عندي امل في الفرح ومستقبلي معدوم الناس نايمه وانا بين زواح ملوم معذب ما بين الارواح ومحكوم وقتاش يا قلبي ترتاح من الهموم وقتاش يا قلبي ترتاح من الهموم. خلوني نعيش الذي بقى خلوني نعيش تبقى ذات الانسان ما تموت موت الله لا تجرحوني بحديد لا تخرقوني بيدين لا تكيدوني بسلاسل يهزوني من عجاج الخيل وحطوني كيف السلع البارد يهزوني من عجاج الخيل وحطوني كيف السلع البارد. الزمن يصبر بلي بالحزين عائلته الله وراه وقتاش تبصر ويولي زين والكتار يكون نصحى قراه تمنى يرتاح ما عنده فين عاش الحرية وهاجر ودموع العينين نازلين بغا حقه بالدنيا والأكرار وجوانح متحسين ما عندهم غير الله نظرة من الإمكانيات راهم ناقصين والأمنية ديما مصبرة ديما مصبرة. كيف نصبر يا قلبي ترى بك الشجاعة
حس عذاب الدنيا والتبحر المجاعة كل ما صرفتي بحي واللي فيك ما يهنيني لا كنت باش الجماعة شحال من ظالم خان بيا وخلى عيني دمعة. تفجرت الألغام بالنار في السما دارت قيامة كنوص بالظلم ينحروا في الأرحام لا فخر ولا رحمة ولا ابتسامة. هادو غوال بلوشان يهتكوا لينا الحرمة بالقوة والعظمة موعد بالحرب كل عام يزيدوا بالإزمة ويفسدوا بالكرامة. ساطور عطيب السدو العالم وديالهم الحكمة داروا بالحامة بعدو بالنياب شحال تقدم وما رحمة غير الخوا بزاق الشبان والجياب وقصيت العمل السلام هادي حسيبة والهوا كنس السلاح وحسن الشناوة عليهم خيال يشربوا الدم ويتسدسوا بالحلاوة سرحوا الدياب في الغنم لعبت فيها وتقدم داروا فيها غزاوة. بابا الدورية متفاصل الصدمة من عند الله العظيم عالم العلماء. يمكن اخر قصيده عمر الكبش. عمر الكبش ما يكون واعي بالقوة عليا كيداعي كبرت وجعلت خريف نتاعي بعدنا كنت محلي دراعي صحاني مطحني باش ولا باعي كلا حقي وسرح بلاد الناس بلا ما يراعي. ما شاء الله ما شاء الله سي عبد الرحمن. قهرني حالك يا الحولية في الصورة مطلوق في الربيع وحياتك مغرورة خايف عليك نهار تصلك الدورة يوم العيد الناس كلها مشهورة يخصوا الحناك والفرش وجدتك عيدورة ويفرقوا تعارض بعيزورة. ما شاء الله عليك سي عبد الرحمن. واحد نعم سي احمد شي حاجه بدي اخر قصيده سري في قلبي مجموع. اييه نختموا بها يعني في الاخر. بغينا سي عبد الرحمن قبل ما يتحفنا باخر قصيده ان شاء الله اليوم في هذه الجلسه الحميميه اللي حنا ما سخيناش بها، هو وجه دابا انت امام المباشر كل شيء تيشوفك، شنو هو واحد الكلمه اللي تبغي توجهها وشكون الشخص اللي بغيتي تهضر معاه بهذه الكلمه هذه؟ يلا سي عبد الرحمن ها هي دابا الكاميرا قدامك، شنو بغيتي تقول؟ شنو النداء اللي بغيتي تقول ولا الطلب اللي انت بغيتي تحققه ولا شنو بغيتي؟ انا بزاف ديال الحوايج على حسب ولادي. واحد زوج دراري عندي ما خدامينش، عندك عادل واحمد. خايف لا نموت ونخليهم عمر في الله. كمل سي عبد الرحمن كمل. وليداتي بدي نحافظ عليهم باش يخدموا ان شاء الله الى قضى الحال ان شاء الله. الى بغى الله سبحانه وتعالى. هذه الرساله لمن تتوجهها؟ لمن؟ كنوجهها للمجلس البلدي. ولمن ثاني اخر؟ وكنوجهها للسيد العامل. حيا الله. حياك الله يا شجره ونحييك كل ما نشوفك ولا نلقى لك النظره نتفكر خيرك وعطوفك تحاربيني من الصحراء ما تزحف لفين وقوفك وتصفي بغربال القدره الهوى النقي اما قطوفك فوق الكلام فوق الهضره يعجز نحاول وصوفك. إذا هذه رسالة ديال شيخ الزجالين إلى السيد عامل جلالة الملك على إقليم الصويرة سي عادل المالكي. تنتمنى أن الرسالة توصل للسيد العامل ثم أنه ينفذ الأمنية الأخيرة ديال سي عبد الرحمن الحمولي. هو ما طلبش شي حاجة كثيرة، هو بغى يحافظ على وليداته يعني بعد عمر طويل قبل ما يتقاضى الاجل. وحنا تنتمناو لك طول العمر السي عبد الرحمن الحمولي. القصيده اللي غتحفنا بها في اخر اللقاء هي سي احمد شنو هي؟ سري في قلبي مجموع. سري في قلبي مجموع. واخا تنتقل بالكاميرا هي سري في قلبي مجموع بصبع يديا كتبتو فاض عينيا دموع زوجت الله ورغبتو من شبابي ما فيه رجوع حقي بصبر لعبتو خدمت على الله سوى الجوع وخيري في الناس ما كسبتو واش الخير في الأحباب مقطوع ناس من دنبر تاكبتو.
لا اله الا الله محمد رسول الله. يعني كنا معكم في بث مباشر. قبل ما نختموه كاينه واحد المفاجاه حضروها له الابناء ديالو وغادي يسلموها له، واخا توقفوا جميع يعني شوف هنايا فيه عندهم باش يعني هو تكريم من عند الابناء للاب لحياه حافله بالتضحيات وبالعطاء وبالفن وبجميع الرموز الجميله اللي غرسها هذا السيد في الوليدات ديالو. الله يحفظهم ليه والله يمتعهم يعني برضاه. هو شهاده تقديريه من الابناء ديالو عادل، توفيق، احمد ومريم اللي ما قدرتش اليوم تحضر معنا. تفضل غادي نسلمها نيابه على الابناء ديالو. تفضلوا ناخذ لكم واحد الصوره يقراها له احمد. شيخ الزجالين ومجنون الكلمة، وأكيد مجنون الكلمة ما شاء الله، السيد عبد الرحمن أباصير الملقب بالحامولي، له نقدم تقديرنا واعترافنا بعبقريته وفنه وعنفوانه وسخريته من قساوة الحياة. كنت وستظل شامخا وهرما مهما، قهرتك الظروف وخانك أصدقاء وأحباء، وستظل الأب الحنون وينبوع العطاء. الإمضاء فلذات أكبادك عادل، توفيق، أحمد ومريم. ما شاء الله عليكم ما شاء الله. واحد الصورة ناخذوها لكم جماعية، حدكم مجموعين مع الأب ديالكم. الله يمتعكم برضاه إن شاء الله. تبارك الراجل. إذا نختم لقاءنا اليوم من منزل سي عبد الرحمن أباصير الملقب بالحامولي شيخ الزجالين في لقاء آخر ومباشر مع منار.